السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمع الكريم، أفي الله شك أنه الخالق فاطر السماوات والأرض رحمن رحيم يدعو عباده إلى دار السلام، لكن في المقابل هل يستطيع أحد أن يحارب الله ورسوله؟ تعالوا بنا نتعرف على هؤلاء ونقف على جرائمهم. حديثنا عن الإرهاب حرب لله ورسوله. في البداية، الإرهاب هو كل أعمال العنف أو التهديد المنظمة التي تسبب الرعب والفزع للناس وتستهدف الممتلكات العامة أو الاستيلاء عليها. ويدخل في الإرهاب الاعتداء على الأنفس بالقتل والترويع والتخويف. وقد تناول القرآن الكريم بيان هذه الصورة من الفساد في قوله تعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أيها المستمع الكريم، تأمل معي هذه الآية الكريمة في بيانها لأركان هذه الجريمة التي عنوانها الذين يحاربون الله ورسوله، وأهدافها الإفساد في المجتمع داخليا وخارجيا بالاعتداء على الأرواح والممتلكات وإحداث الرعب والفزع بين الناس. وهذا هو مفهوم الحرب ضد الله ورسوله، لأن هؤلاء يخالفون أوامر الله وأحكام شريعته في حرمة النفس التي حرم الله قتلها. يقول تعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. وخالفوا شريعة الله في المحافظة على الممتلكات العامة والخاصة، وهذا هو الفساد في الأرض. وعن أصحابه يقول الله تعالى: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. وفي هذا بيان تفصيلي لهذا الفكر الإرهابي المتطرف، وعرض لفلسفته الكاذبة، وكشف عن نفسيته المريضة. فهو يقوم على العزة بالإثم، وسلاحه القول المعسول الذي يعجب العامة من الناس وليس له من الخير أو الصدق نصيب. ومن ثم فهو يكذب ويدعي أنه يشهد الله على ما في قلبه، أي أنه يدعي الإخلاص، وهو في الحقيقة للمجتمع خصم لدود يسعى إلى إهلاك الحرث والنسل. وقد ذكر الفقهاء أن جريمة الإرهاب ينضم إليها جريمة الحرابة وجريمة البغي أو البغاة. ومعلوم أن الشريعة الإسلامية تصنف الجرائم تبعا لدرجات خطورتها على المجتمع، فتكون العقوبة تراتبية. ومن الطبيعي أن يكون الإرهاب بغيا أو حرابة أو كل ذلك في أعلى درجات سلم العقوبات التي ذكر منها القرآن الكريم: القتل، الصلب، تقطيع الأيدي والأرجل من خلاف، النفي من أرض الوطن. ولما كانت الشريعة الإسلامية تدعو إلى الوسطية والتيسير، فإنها توجه الخطاب إلى هؤلاء وأولئك أن يثوبوا إلى رشدهم وأن يعودوا إلى المفهوم الصحيح للتدين، ولا يتحقق ذلك إلا بالشروط التي تحدث عنها القرآن الكريم في قوله: إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. وبعد، أيها المستمع الكريم،
هل عرفت أن الإفساد في الأرض هو حرب لله ورسوله؟ وأنه يقوم على إهلاك الحرث والنسل، وأن الإرهاب يقوم على الكذب والخداع والخصومة للمجتمع وأفراده، وأنه يستحق تلك العقوبة التي تحقق الخزي في الدنيا، وفي الآخرة عذاب عظيم. ألا ما أعظم القرآن الكريم وهو يعلنها صريحة أن الاعتداء على أمن المجتمع أفرادا وممتلكات إنما هو حرب لله ورسوله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.